آم، لسبب ما الريكوردينج كان فيه مشكلة، ولكن يعني عملت الامبلمنتيشن بتاع string from C. فالفكرة ان انا بعمل string جديد، بعدين ريسايز السترنج دوت على حسب السايز بتاع ال C string، وبخلي الكاونت دايما هو عدد الكاركترز من غير النال termination. فعشان كده بطرح منه واحد هنا اهوت، وبعدين بميم كوبي السترنج بتاع سي جوه السترنج بتاعي، وبعدين بعمل النال termination هنا. نفس الكلام في sub string. الفرق الوحيد هو ان بحسب السايز عن طريق ان انا بطرح التو بوينترز، وبتأكد ان التو بوينترز صح، ان الاند دايما بعد البيجن. وبعدين في عندي string literal ده بي بيراب السي string. طبعا مش صح ان احنا نكونفرت الكونست كار بوينتر لكار بوينتر بس، لان كده ممكن الشخص يعدل على السترنج، ولكن لو هو عمل سترنج ليترال وبعدين عدل عليه فدي مشكلته هو. بعد كده هو بفر فري في حالة السترنج فري، وعندنا رو كاونت بتاخد السي سترنج وتقعد تإتريت عليه لغاية ما يوصل للنال ترمينيشن، وبتتشيك على هذا الباترن، فبتعمل بت اند وتتأكد ان الباترن اللي طلع غير الباترن دوت، لان ال UTF-8 كود بوينت ليها زي باترن معين بيقول لنا اذا كان الكود بوينت كده خلصت ولا لسه ليها تكملة. فاحنا بنتشيك عليه هنا اهوت. فهو حرفيا ان هو بيتشيك على اول بايت في الكود بوينت، بيعد اول بايت في كل كود بوينت، فبالتالي يعرف عدد الكود بوينتس او الروينز. انا بستخدم الاسم بتاع جول اللي هو روين دوت. بعد كده في عندنا فانكشن string push. حلو. فstring push دي بتاخد c string وبتبوش على هذا السترنج. ففي حالتنا هنا اهو الموضوع هيبقى as trivial as ان احنا بنعمل resize ثم mem copy. بعد كده حاولت اعمل string push if، ولكن كان عندي مشكلة ان المفروض ان السطر ده يكمبايل لكده اهوت. بمعنى ان لما الكومبايلر بيلاقي variadic function زي كده، فهو بياخد الارجيومنتس كلهم ويحطهم على الستاك، وبعدين انت بتيجي هنا تقول له start ال variadic arguments، وبتديله اخر بارامتر انت مديله اسم في الفانكشن اللي هو الفورمات. هو المفروض يعمل ايه؟ يجيب الادرس بتاع هذا البارامتر، وبما ان البارامتر ده اتعمل له باس في الستاك، فهو كده جاب الادرس بتاع حتة الميموري في الستاك ديت، ويجمع عليها واحد عشان يسكيب هذا البارامتر. يعني هو مثلا كان واقف هنا اهوت، فبيجمع واحد يبقى هو واقف على بداية الارجيومنتس، ويبتدي يكمل شغله كده اهو. الفكرة ان انا لما باجي اكمبايل هذا الكود، فلو جيت عملت debugging هنا وشفت الديس اسمبلي، هلاقيه بياخد الادرس بتاع فورمات ويحطه في الريجستر ار اي اكس. حلو. وبعدين بياخد ال RAX زي ما هو، ما بيجمعش عليه واحد ويقوم يحطه في ال arguments variable، وده غلط.
اللي احنا عايزينه يعمله هو انه هنا الكومبايلر فاهم انا عايز اعمل ايه، وخد البيز بوينتر بتاع الستاك وجمع عليه هذا هذا السايز. آه، السايز ده معرفش يعني هو جابه منين، ولكن هو ده مظبوط لان هو بعد كده هياخد الار اكس ويحطها في الارجيومنتس ويكمل شغله عادي. هنا هو كان محتاج ان هو يجي هنا ويعني يجمع واحد من السايز بتاع البوينتر او 8 بايت في حالة ال 64 بت. فانا مش عارف هل ده بسبب ان انا عامل ميكس الكود سي مع سي بلس بلس وبعدها باي ريفرنس انا حولتها خليتها بوينتر نفس المشكلة. هل مثلا ده بج في الكومبايلر؟ ما عنديش فكرة. فبالتالي يعني يؤسفني ان انا اشيل الفانكشن دي اصلا من السورس كود بتاعنا. فبالتالي السترنج مش هيبقى فيه فانكشن بوش اف، وبالتالي نيجي هنا ونشيل التو فانكشنز دول ونشيل السترنج عشان هي معمولة include في الهيدر. ومش بهذا المنظر مش هنعرف نعمل هذه التست كيس. بسجل انا صح؟ اوكي. فلو جينا هنا وشغلنا اليونت تيست هنلاقي ان كل حاجة مظبوطة كده اوكي. ده كان السترينج. فاحنا كده عندنا سترينج وعندنا بفر وعندنا ماب. ايه تاني؟ ممكن نعمل سبورت للتمب allocator. فهنيجي اقول ممكن مش عارف الصراحة هل نعمل temp allocator ولا لا، ولا مثلا دلوقتي نعمل ال الديناميك اري اللي بتحترم حاجة سي بلس بلس. ماشي ممكن نعمل الاري اللي بتحترم حاجة سي بلس بلس. فعشان نعمل ده فاحنا هنعملها في زي دي ال منفصل. فاحنا هنيجي هنا وهنعملها. هو انا عادة هعتمد على الامبلمنتيشن بتاع سي بي بريلود فانا هسميها سي بي ار برضو. وهعمل ممكن اسمي الفولدر سي بي بريلود وهعمل زي include folder.
واعمل source folder كالعادة، وبعدين save preload، وبعدين save preload برضو، وهيبقى ليها exports.h. وممكن ناخد ال configuration بتاعة البيز ونغير الاسم ل save preload، ودي هتبقى بتلينك على MS Base. وهيبقى في عندنا هذه الأشياء. لسبب ما الاكسبورتس ديت مش باينة، هي دي كي، ده فولدر اسمه exports.h. what فولدر اسمه exports.h. عايزين نعمل فايل اسمه exports.h. فبالتالي نفتحه هنا اهو، فده كده هوت في حالة الاكسبورتس بتاعت سيفي بريلود كده هوت. وممكن ان احنا نفتح فايل الدايناميك اري، ونيجي هنا اهو نعمل فايل للدايناميك اري، وهنا اهو هنinclude من البيز البيز.h، وهنinclude الميموري.h. ماشي، ممكن نعمل using فعلا. وبما ان انا يعني بحاول ابقى مينيماليست شوية، ف هحاول اختصر قدر الامكان. فهنا هو الاتريتور هيبقى تي بوينتر، والكونست اتريتور كونست تي بوينتر، وممكن ناخد نفس الجرو فاكتور والستارتنج كاونت، وممكن نشتغل ب allocator، ويبقى عندنا بلوك، او actually يبقى في عندنا بوينتر على البوينتر، ويبقى في الكاونت
ويبقى فيه الكاباسيتي. هحتاج افتح البفر. اوكي ماشي. ممكن نمسك ده ونروح نإيديت الفايل ده في فيجوال ستوديو، بس اتأكد ان هو موجود اصلا. اوكي سي بي بريلود نفسها مش موجودة. فاحنا هنرينيم ده برضو سي بي بريلود. وايه تاني؟ هنحتاج هنوت ان احنا نفتح بريميك. ونحط البيلد سكريبت، وبعدين نجنريت السوليوشن. فهنلاقيها ظهرت هنا اهوت عندنا. ففي البداية اولا احنا اللي مش مظبطين ال include directories. فهنحتاج نجنريت تاني. فكده اهوت هنلاقي ان الحاجة اتظبطت. فاللي احنا هنعمله هنا هو ان احنا نعمل constructor. ده اللي هيبقى الديفولت constructor. ده بياخد allocator، وعادة بياخد اي حاجة كانت على التوب اوف ستاك. ودايما بيخلي الكاونت بزيرو والكاباسيتي بزيرو. ممكن نعملهم بنفس الترتيب بتاعهم عشان هو الكومبايلر بينيشاليزهم بنفس الترتيب. فاحنا نخلي البوينتر بنال بوينتر والكاونت بزيرو والكاباسيتي بزيرو. مم. هل نعمل الديناميك اري اصلا؟ مش عارف، بس حاسس ان انا مش هستخدمها، ولكن هي هتبقى educational، حاجات لطيفة نوعا ما. ف مش عارف الحقيقة. مم. ايه الحاجة المهمة اللي ممكن
نستخدم فيها الديناميك اري. يعني عامة ما اعتقدش ان هيبقى في حاجة مهمة ممكن نستخدم فيها الديناميك اري. ولكن يعني just for educational uh, educational purposes ممكن نعملها. هنحتاج include initializer list عشان نستخدمها هنا اهو. ف عامة اصلا اللي انا بفكر فيه دلوقتي، هل اعمل بورت كامل لسي في بريلود يكون بيستخدم ام اس بيز، ولا ايه بالظبط؟ اعتقد ممكن نعمل ده، بس ممكن يبقى مفيش تسجيلات ليه. بس خلينا نعمل الديناميك اري دلوقتي as a example. وبعد كده ممكن ابورت انا باقي الحاجات. طيب، فبما ان هنبورت باقي الحاجات، فاحنا مثلا ممكن يبقى عندنا البلوك او في الحالة دي بقى يبقى السلايس بتاع سي في بريلود. وبما ان ديت يعني هتبقى heavy C++، فانا ممكن احط زي default initializers كده اهوت. فاحنا في الحالة ديت هيبقى الكاونت بيساوي بزيرو. بعد كده هوت الداتا هتبقى أو يعني الداتا بوينتر، أو actually ممكن ده يبقى بلوك بيallocate from الالوكيتور.
بالسايز بتاع الليست مضروب في السايز اوف تي، والالاينمنت ممكن تبقى align of t. فاحنا كده وجدنا البلوك. بعد كده ممكن نخلي البوينتر بيساوي البلوك بوينتر بعد الكاستنج. وبما ان ده C++، فاحنا ممكن نعمل بلوك ممكن اعمل بلوك واكاستو هنا اهوت، والسايز لازم يبقى بلوك سايز. وبعدين في حاجة لازم نأثرت عليها، هي ان دايما لازم يكون، او مش دايما يعني، ممكن بعد كده نعمل function الكاونت اللي هتريتيرن السايز على size of t. وساعتها هنا هو ممكن يبقى ده الداتا مباشرة. وبرضو كده هو يبقى لازم نعمل default constructor. بعد كده ممكن ننادي الكوبي constructor على الحاجات دي. كده يبقى احنا عملنا هذا الكونستراكتور. برضو من ضمن الحاجات اللي ممكن نعملها هنا هي الاوبريتور overloading بتاع الاندكس. فاحنا هنأسرت ان الاندكس اصغر من السايز على السايز اوف تي، وبعد كده نريتيرن pointer of index. بعد كده هيبقى في عندنا constructor بياخد count وبياخد allocator وinitialize allocator وinitialize count بزيرو. وبعدين يقول ان الداتا هتبقى count في size of t. وبعد كده يلوب وينادي default constructor
بتاع هذا التايب. بعد كده هيبقى في عندنا حاجة مشابهة كده بس الفكرة ان هي تاخد value تملى الفيكتور بيها او dynamic array. بعد كده هيبقى في copy constructor انا ما بحبش حاجة سي بلس بلس عشان كده لان بيبقى بتقعد تكتب حاجات كتيرة جدا، والفكرة ان الكلام غالبا انت فعلا مش محتاجه، او هو بيحط اوفر هيد على الفاضي يعني. بعدين برضو هيبقى عندك كوبي كونستراكتور بياخد allocator وبعدين هيبقى فيه move، وبالتالي هنا هيبقى فيه الموف كونستراكتور هيبقى الديفولت، ولكن ممكن نعمل سوري، الكوبي كونستراكتور هيبقى الديفولت. الموف هيبقى زيه زي الكوبي، بس الفكرة ان هو بيحط في الأزر سلايس فاضية من الأول، وبالتالي بما ان في دول فلازم copy assignment operator ولازم move assignment operator فأنا عامة ما بحب الشغل البيروقراطية يعني، بس عشان كده بكتب الكود بتاعي ستايل شبه سي.
بعدين هنعمل في الديستراكتور ننادي function reset. بعد كده هيبقى في عندنا copy assignment operator. فأول حاجة لازم نعملها هو إن احنا نعمل reset، وبعد كده نكوبي الحاجة. وبعدين دي برضو ال align of t اللي أنا نسيتها في كام واحدة فوق. عامة يعني أنا مش عايز implement البتاع ده، بس يعني كنت قلت إن أنا هعمله فهعمله وخلاص. فده كده هو الكوبي assignment operator. لو حد مش عارف ايه النيو دي اسمها placement new. دي بتنادي بس الكونستراكتور، مش بتallocate memory. فهتلاقي دايما اننا اول خطوة في اي assignment operator ان احنا بنريسيت هذا الشيء. بعد كده هيبقى عندنا function capacity. وبعد كده هيبقى عندنا function empty. وبعد كده هيبقى عندنا function count. وبعد كده هيبقى في عندنا function data. وبيبقى عادة ليها two version، عشان مرة لو كانت الديناميك array constant، ومرة لو ما كانتش. ونفس الكلام هيبقى في الاوبريتور. واحنا ممكن نريتيرن data of index كده اهوت، وهناخد نفس الحاجة بس نخليها const. بعد كده هيبقى عندنا ال reserve.
function. في reserve function أول حاجة هتعملها هي تشوف إن لو كانت السايز اللي عندنا يكفي فاحنا مش هنعمل حاجة. بعد كده هنحسب الكاباسيتي الجديدة مطروح منها الكاونت، وبعدين نقارنها بالاكسبكتد كاونت. لو كان الاكسبكتد كاونت اصغر من دبل الكاباسيتي فاحنا هناخد الدبل كاباسيتي. لو كان هو اكبر من الدبل كاباسيتي هناخد الاكسبكتد كاونت، وبعدين هنرجع الكاونت تاني عشان هو ده السايز بتاع السلايس الجديدة. وبعد كده هنعمل موف للداتا من السلايس القديمة للسلايس الجديدة، وبعد كده نتشيك لو كان السلايس القديمة كان فيها حاجة فعلا فاحنا هنعمل لها فري. بس قبل دوت ممكن نديفاين كام implicit cast operator كده هوت، واحد للبلوك وواحد لبوليان. حاجة تاني معتقدش، فبالتالي الكود ده هيشتغل. وبعد كده نقول ان الداتا القديمة بتساوي هنموف جواها نيو داتا، وتقريبا احنا محتاجين ننكلود اليوتيليتي. بعد كده في عندنا reserve row. reserve row ديت بتعمل mem copy سوري reserve row زي reserve بالظبط، بس الفكرة ان هي مش بتنادي الكوبي constructors. هتبقى اللي هي بتعمله ان هي بتنادي mem copy في النيو داتا بوينتر من الداتا القديمة بالمنظر ده.
بعد كده هيبقى في عندنا function expand back. ف expand back هتعمل reserve وهتنادي default constructor. بعد كده هو هيبقى عندنا برضو expand back بتاخد value تعمل لها copy، وهيبقى عندنا shrink back برضو، وبالمرة هيبقى عندنا expand back row، فهي مش بتنادي أي default constructors. وبرضو هيبقى عندنا shrink back row، هتبقى مش بتنادي أي destructors، دي بتنادي destructor. بعد كده هيبقى في عندنا resize. فالresize بيبقى على حسب اللي انت عايز تعمله، هن expand أو نشرink. وبرضو هيبقى عندنا resize row، فبرضو على حسب، بس المرة دي بنستخدم ال row functions. بعد كده هيبقى في عندنا emplace back. emplace back بتاخد الحاجة وتعمل لها construction in place هنا هوت. بعد كده هيبقى في عندنا function insert back، و insert back هتبقى بتاخد ال value تعمل لها copy. وهيبقى عندنا insert back تانية بس بتاخد ال value وتعمل لها move، تاخد r value. بعد كده ممكن يبقى عندنا حاجة تاخد slice of t. فبالتالي كده هو برضو لازم نعرف لها الاتريتورز بتوعها، ونعرف ال البيجن، ونسخة تانية من البيجن، في حالة ان السلايس كانت constant. وبعدين هيبقى في function cbegin، وبعدين في عندنا function end، وعندنا end الconstant، وعندنا cend. فساعتها الرينج فور لوب ديت تشتغل. وممكن تبقى الفانكشن دي بتاخد اي سلايس. الفكرة ان هي لازم يبقى التايب دوت عنده كونستراكتور بيكونستراكت من هذا التايب. بعد كده هو ممكن
يبقى عندنا insert back بتاخد نفس الكلام. وبعد كده هيبقى في عندنا remove back. remove back دي بتلف وتنادي الديستراكتور وبعدين تصغر الكاونت، فبالتالي clear تبقى عن طريق ان احنا نريموف كل حاجة، وريسيت هتبقى بتلف على الحاجة وتنادي الديستراكتور وبعدين نفري السلايس. بعد كده هيبقى في عندنا shrink to fit بتallocate، بتتأكد أصلا إن الكباستي هي الكاونت عشان في الحالة دي مش هنعمل حاجة. بعدين بنعمل سلايس جديدة بالداتا الجديدة، وبعدين بنعمل موف للداتا جواها، ثم نفري from الالوكيتور الداتا القديمة، وبعدين نبدل السلايسز ببعض. ممكن بعد كده هو نimplement function front، ففرونت دايما actually احنا ممكن نيجي هنا هو برضو implement function front وبعدين هنحتاج ان احنا implement function back وبعدين هل هنحتاج نعمل حاجة تاني ولا كفاية كده؟ اوكي كفاية كده. فبالتالي function front data تبقى بتريتيرن الداتا front. انا مبحبش بقى ايه شغل سي بلس بلس عشان كل هذا الكلام، لان هو بصراحة يعني مزعج وروتيني وليه اوفر هيد. فبصراحة شغل يعني مش لطيف. يعني بتبقى قاعد بتكتب أو يعني كتابة لغرض الكتابة، ولكن يعني أنا قلت إن أنا هوريكم الشيء دوت،
هوريكم هذا الشيء، وبعدين غالبا مش عارف بقى هكمل بعد كده وابورت هذا الكلام ولا لأ. واعتقد ده كفاية كده. ممكن بعد كده نيجي فوق هنا ونعمل زي implicit cast operator كده بيرجع slice. هنا هيرجع slice t وتكون بتاخد slice pointer بsize فبالتالي لما نيجي نعمل الكاستنج اوبريتور، مش فاكر عملنا فيه. اوكي، احنا عملنا الكاستنج اوبريتور بتاع السلايس جوه السلايس. عظيم. فاحنا ممكن داتا بوينتر وده يبقى الكاونت في size of t. وبعد كده هنا ممكن نعمل slice of const t. بهذا المنظر. فالمفروض ان احنا لما نكمبايل هذا الكود ميبقاش في عندنا مشكلة، ولكن احنا في عندنا مشكلة هنا اصلا اننا يعني عايزين نبيلد زي DLL واحنا مش بنكسبورت منه حاجة. فانا يعني just for now هخلي دي تبقى ايه static lib مثلا. وبعدين احاول اكمبايل الشيء ده. اوكي بيكمبايل. بعد كده ممكن اجي في اليونت تيست بهذا المنظر. هحتاج ان انا اروح لليونت تيست سلو واخلي من ضمن الانكلود تبقى cb preload. اوكي. وبعدين هحتاج ان انا اجي في اليونت تيست واعمل نيو فايل جديد واعمل يونت تيست cb preload .cpp. بعدين ممكن اخد نفس بداية
بف كده. وبرضو ممكن اجي على سيبي بريلود واستغل التست كيسز بتاعتها. بهذا المنظر، ونشغل building solution تاني. نيجي في سيفي بريلود، اكيد هيبقى في عندنا errors، فاحنا هنسيرش ونريبليس كل يو سايز بسايز تي. هيبقى في عندنا errors هنا اهو، عشان في حاجات مثلا ما كناش عملناها، فهتبقى مثلا دي تتحول تبقى كده، ودي احنا عندنا مشكلة فيها ليه. اوكي، عندنا مشكلة هنا اهوت اصلا. هو الفكرة ان هو تقريبا ده مش عارف اذا كان وفي عنده كام مشكلة هنا اهوت، هنعوز نصلحهم. هنا اهوت ده برضه هيبقى نفس التشيك بالمنظر ده. اوكي، نفس التشيك. اها، ماشي، فده كده اهوت خلاص كده. لين دوت نفس التشيك برضو. اعتقد كده اهوت احنا نقدر نكمبايل شيئنا، هنلاقي ان احنا في عندنا ايرورز كتيرة. اه ان احنا نسينا نقط كلمة const و expand back. مهم. احنا في عندنا ايرورز هنا اهوت في في الاستخدام بتاع هذا التايب. اوكي. هو ده ماله؟ نسينا نعمل كده. ده نفس الكلام.
دلوقتي نعمل كومبايل. فاضل لنا اخر ايرور. اوكي، في عندنا حاجات تانية ممكن تجنريت ايرورز، بس هي ما طلعتش ايرورز. اوكي كده خلصناهم كلهم. عندنا دي المفروض تبقى from. اوكي دي برضو لازم تبقى from. بعد كده ده اكيد يبقى semicolon. هنا هو عنده مشكلة ان احنا محطناش كوما، وده المفروض يبقى count مش capacity. وده المفروض يتحط كوما. واخيرا الشيء دوت بقى بيبيلد. ممكن نشغل التست كيسز ونشوف. طبعا ممكن يبقى في عندنا ايرورز فظيعة في التست كيسز. اوكي عندنا فعلا ايرورز فظيعة في التست كيسز. فعايزين نشوف الكول ستاك. اها ماشي ماشي ماشي. احنا جينا في لا لا، انا عايز اشوف ايه اللي حصل بالظبط. بس احنا في عندنا ستاك اوفر فلو في الحتة دي بالظبط، ان هو عمل اللوك فروم. فده عمل تريجر. اوكي دي فانكشن ريكيرسيف كده اهوت. ماشي ماشي ماشي. other dot pointer بيساوي null pointer other dot size بيساوي 0. ونكمبايل على كده. ونشغل. فكده عندنا مشكلة من نوع تاني. عندنا في التست كيس رقم 15 الفانكشن بتاعت الديستراكتور عملت ريسيت وريسيت. ريسيت كده هو حبت تعمل فري، لكن في عندها مشكلة. فالمفروض ان ريسيت اصلا بعد ما يتنده عليها من هنا هوت هي ان احنا نعمل لها ريسيت فعلا. فنيجي نشغل كود. اوكي فاحنا في عندنا ايرور في الكيس ديت كيس 17 في الاخر، ان الباك مش ب4 ولكن الباك ب1. فاحنا ممكن نروح هنا ونشوف.
فاحنا هنعمل داتا باك. اوكي، داتا باك اصلا فيها مشكلة في السلايس، هي ان احنا هنيجي كده هوت هنا ونأكسس ديت بالسايز على السايز اوف تي، نطرح منها واحد. فهنلاقي ان هي بتعدي التست كيس كده اهوت. اوكي، ده شيء كويس. فممكن نجربها في سكراتش، ولكن لازم نغير في هذا الشيء. ونشغل نبلد السولوشن، وبعدين نفتح السكراتش مين. ممكن نعمل فانكشن bit compare، فهنيجي هنا دي تبقى dynamic array function ونبيلد، وبعدين نشغل السكراتش. هنلاقي ان still الديناميك array اسرع في الديباج مود، ولكن هي ابطأ من البفر اكيد. ولو رحنا للريليز مود فاحنا ممكن نتشيك اليونت تيستس في الريليز مود برضو. هنلاقيهم بيعدوا مظبوط، وهنلاقي ان الحاجة بالترتيب كالتالي. طبعا البفر اسرع حاجة، ثم الديناميك اري، ثم اس دي فيكتور. الفرق ما بين الديناميك اري والبفر مش كبير، ولكن يعني في فرق. ممكن برضو نشوف نعمل struct دوت نسميه ايه، فده بيبرنت ان هو دخل في الكونستراكتور، والكوبي كونستراكتور، والموف كونستراكتور،
والديستراكتور والكوبي assignment operator يعني بالرغم ان انا مش بكتب struct حقيقي الا ان الموضوع still مزعج برضو. move اوكي، وبعدين ممكن نيجي هنا ونشوف نقول لو احنا عملنا std vector of a وقعدنا نعمل push back مثلا لثلاث حاجات، نقارن ونشوف ايه اللي هيحصل لو عملنا نفس الحاجة في الديناميك array. ف respect cb ممكن نطلعها فوق ونحول ده للديباج مود ونشوف ايه اللي هيحصل بالظبط. طبعا نخلي البروجكت سكراتش هو ده اللي يشتغل. اوكي، ونفتح التيرمينال نشوف هيكتب ايه. فاحنا في البداية خالص هو عمل ايه؟ عمل ان احنا او ان هو construct للtemp ايه ديت، ثم عمل لها move عشان هي r value جوه الفيكتور، وبعدين عمل destruct لل r value دي. هنلاقي ان هو هنا عمل construct ال r value وعمل لها move، وبعدين اضطر ان هو يعمل copy عشان عمل resize، وبعدين عمل destruction للvalues القديمة، وبعدين نفس الكلام في التلاتة values. لما جينا حطينا الفاليو التالتة سوري لما جينا حطينا الفاليو التالتة عمل ريسايز وعمل كوبي ونده الديستراكتورز. طيب بعدين نده التلات ديستراكتورز التلاتة ايز اللي جوه. نيجي نشوف في دايناميك اري هنلاقي ان هي بتعمل نفس الحاجة تاني، بس هي الانيشال فاليو بتاعتها 8 فهي ما عملتش ريسايز دلوقتي. نفس الحاجة تاني، وبعدين بتنادي التلاتة ديستراكتور. فده اللي انا ببقى بقصده بان هي بتحترم الديستراكتورز وال والكونستراكتورز والكلام ده. في حالة مثلا البفر، يعني خلينا نقارن دوت بالبفر اوف ايه مثلا. فاحنا مش هنلاقي ان في حاجة اتعمل لها برنت الا الكونستراكتور ثم الكوبي ثم الديستراكتور بتاع الار فاليوز دي. فمفيش اي ديستراكتورز نده عليه. فده اللي انا اقصده ان هي مش بتحترم
الشيء دوت. الكود بتاع المايكروسوفت في كود ال STD بتاع مايكروسوفت يعني قذر تماما. المهم، فده كان الامبلمنتيشن بتاع الديناميك اري اللي بتحترم السي بلس بلس. اعتقد كفاية كده، النهاردة كفاية.